هي ريحة الياسمين. شوفي هلا الياسمين من عندنا هون عم بمد عند الحديقة البيئية. الحديقة البيئية، تعي نقعد شوي فيها. هلا تعي شربك قهوة على النوفرة. نشرب قهوة. شو هي النوفرة؟ معقولة يعني؟ لا لا، نوفرة هي قهوة قديمة وكل حدا بيقعد فيها. قربي، مالك خربانة على الفيديو؟ يلا. طيب شو رأيك نغير مكان عن النوفرة؟ نقعد نرتاح. زين. على الكنيسة. كنيسة؟ أي كنيسة؟ في أديرة هونيك؟ لا. طيب وين على الكنيسة؟ نتفرج على الكنيسة، ما بدك كنيسة نروح على الجامع اللي جنبها. ايه ايه ايه. في جامع جنب الكنيسة. جنب الكنيسة؟ جنبه. كيف هيك؟ جنب بعض هيك متعايشين سوا. امشي، ليش ما في بنات محجبين وبنات؟ لأنه مسلمين. وهدول مسيحيين عادي بيمشوا سوا، شو بكي؟ ليش في شباب هدول كلهم عيلة وحدة؟ هدول كلهم عيلة وحدة لأنهم كلهم شوام وعايشين بالشام القديم. طيب على أي كنيسة ارتحتي؟ على كنيسة الزيتون. ايه يلا. ليش طائفية؟ ليش عم طيب شو رأيك؟ لا لا شو هالسوق؟ هاد سوق الحميدية. تعي نتفرج شوي بلا كنيسة، ليش معك مصاري؟ لا ما معي، لازم نتفرج. طيب يلا هلا احذري شو حنمشي هلا شوي وبعدين في عندك بهارات، بهارات شو هي؟ بزورية؟ هون كمان ايه ايه هون ليك طلعي هيك هون جنب هي الدخلة في عندك البزورية، فيها كل شيء بزورة. بهارات، شو ما بدك، حتى في هدول اللي بيعملوا سحر، كل شيء، كل شيء بدك اياه بتلاقي بالشام القديم، بتلاقي الفران، حجابات. حاجة شمشمي يا اختي. هو فيك سحر. على القهوة. طيب. عندي عندي اصبعتي جربي، اصبعتي جربي فيهم شيء مستوصف؟ ايه ايه امشي امشي شوفي. هون في عنا هذا مستوصف. كمان كمان في بنفس المنطقة مستوصف؟ طبعا في كل شيء بالمنطقة، في عندك افران، في مستوصفات، في كنايس وجوامع حد بعض حتى. طيب ليكي انا تعبت، ما في شيء ناخذ تاكسي، ما نضل نمشي هيك طول الوقت. حيرتيني ما عاد عرفتي شو بدك. طيب هلا في هون عنا اخر الشارع في نقل عام بيوصلنا لتحت جسر الرئيس، ماشي؟ طيب ماشي. شو كمان في بهالمنطقة؟ يلي بدك، شو حابة؟ ما تحكي لي تاريخ، تعي يا اخي من التاريخ. ما حاحكي لك على البواب تبع الشام. هلا شو اخبارك؟ اخبارك؟ يا تفليلة بالطرقة. نيلي رفيقتي من منظمة الشرق الأوسط جاي عم بعمل لها هيك تفتيلة بالشام القديم. كيفك؟ شو أخبارك؟ عم تستقبليها بالشام؟ ايه هلا فطرنا بالنوفرة وكذا وجايين هلا. تستقبليها الحمدية؟ بتعرف إنه الحمدية سوق قديم مسقوف عمره أكثر من 400 سنة؟ لا ما بعرف، هلا بسمع منك أول مرة. مليان تجار، بين تجار، بين خان حرير، بين البزورية، بين سوق الحمدية، بين التجار هلا صار وقت عشان بدي آكل. تروح أخذت باطومة، أخذت باطومة. لا ما أخذت والله. اسمع هيك موسيقى هيك بفرفش. بين المطاعم، بين الكافيهات، بين البارات، إذا عبالك تشربي، بتحبي تشربي؟ امشي على البار، امشي. بار. وهيك نحن شفنا كل الشام القديمة اللي بقلبها كل شيء وكنيسة.